غنى زاد نفس الـ نفس الـ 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 الارتيست طوني حمار. سطرنا يا مار كل ما لينا ونار نحنا يا مار لبعمرنا خوينا والشاهد قنينا ضيفك يا مار غنيلي يا غرام يوزيك خطرنا على بالك افتح تمك سمعني لفظك مظبوط خطرنا على بالك خطرنا يا هواك يا هواك ما في تعريب ولا في شيء بلا بس انه فتحت منك خطرنا يا هواك كان مالنا ومالك نحنا يا هوا لبعمرنا هوينا ولا شاهدت عينينا طيفك يا هوا وين الري اللي عم تحكي عنها مدام مهري اي ري الري مش دخل هذه بعد واطي ما في شيء ايه توي صاحي من النوم يا شيخ شيك ما هو النوم على يكون هيك صوت على النوم شغل ذا وقصره شوي شوف اوريك شغلك الحين يلا خطرنا على بالك خطرنا يا هواك مالنا ومالك نحنا يا هوا لبعمرنا هوينا ولا شاهدت عينينا عم تغني لبعمرنا هوينا خطرنا على بالك خطرنا يا هوا افتح كان مالنا ومالك ما تنزل كان مالنا ومالك نحنا يا هوا لبعمرنا هوينا ولا شاهدت عينينا شاهدت ولا شاهدت شاهدت عينينا أنا كمان طيفك يا هوا طيفك يا هوا طيفك يا هوا سمعنا عن أسرارك سمعنا عن أسرارك أخبار وعجائب عجائب مش عجائب هذا المقطع أول مرة أسمع أنا بالعادة خطرنا على بالك أي واحد تعال هو سمعنا عن أخبارك هذا أي واحد يلا مو مشكلة نعيده قالوا يا منارة تلوات حبايب تحت المر سمعنا عن أخبارك أخبار وعجائب قالوا يا منارة تلوات حبايب قالوا يا نشامة قولوا أوكي اسمعني الشغلة أنا ناني رارارا دادار وعجايب قالوا يا منارة تلوات حبايب باك زيت الفتحة قالوا يا منارة تلوات حبايب قولوا يا نشامة عن أول علامة قولوا يا نشامة عن أول علامة بكتاب الهوى بكتاب الهوى كذا الثانية ولا يتفلسف فيها فلسف فيها تكون قطعت الموسيقى وتكون في القرآن نكون ختمنا بكتاب الهوى بكتاب الهوى بكتاب الهوى هوى أول واحدة بكتاب الهوى قطرنا بكتاب الهوى بكتاب الهوى هوى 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 بكتاب الهوى كتاب الهوى بكتاب الهوى قطرنا اوكي ما يبي لها شيء بس يبي لها تمرينين ثلاثة أربعة وانتهى الموضوع بس 5 6 7 8 يعني مين بعرف سمعني اياها ابراهيم انا على اهلي ابراهيم ما في غير جمله واحده على اهلي ابراهيم ما في شيء ساكت مين بيخلي السيدة معه
هودي؟ ايه هلا هودا حكي هودا غرام. طب الاغاني هذه كلها حقت طوني؟ طال السهر صح؟ طال السهر هو وسلوى العطريه. طال السهر وليالي العيد. سلوى العطريه هي هذيك اللي غنيناها هذيك الغنيه. نعم. توفت مش من تفضلوا يلا دق الكف مين حضرها؟ العطريه. دق الكف ودق البيت. شو تانيا؟ ما بقدر هيك تغنيها. ليه؟ شو مرة شو عشو مرة؟ مشويكي أيامي بيك وكيف بداويك؟ خولة خولة جي نقولي عم كيف بداويك فيك تغنيها بس دق الكف ما فيك؟ بعرفها و حسدها أسرارك أخبار وعجايب قالوا وانا عرفت جواش حبايب قولوا يا ناشم. دبكي دبكي وفراحة دق الكف وقوم تقوم على الساحة وفرجينا دبكي دبكي وفراحة خلي من جايرة الحنون توقف كل اللي بيحبوني وخلي من جايرة الحنون توقف كل اللي اوكي. خولة بدك تفتح تمي كتير لان صوتك كتير صغير لهالغنية سو بدنا نعمل ضخم شوي. اوكي كملي سمعيني كوبلي. الكوبليه بلا نسي نيراراري دق الكف ولا تفارقني ولا تخلي كفك يحرقني وعلى حبك اوعى تفوتني. ما كثير تعربي يعني دق الكف عاليه عادي قلت لك عادي دق الكف ولا تفارقني دق الكف أرني لي فك يحرقني وعلى حبك اوعى تفوقني أنا جاي لعندك سواحة دق الكف وقوم أنا جاي لعندك سواحة سواحة ايه مش واحة سواحة مرسي مين آية طلعوا اثنيناتكم طلعوا اثنيناتكم كل واحدة تغني كوبلي طب طلعي مش مشكلة هلا بس كل واحدة تسمعني مشكلة ايه اوكي بس يودعنا ببرز اوكي مش مشكلة سمعيني كوبلي اوكي عرضة ايه اه
فرشينا الدبكي دبكي وأفراحة دق الكف وقوم قوم عالساحة وفرشينا الدبكي دبكي وأفراحة خلي المنجيرة الحنوني توقف كل اللي بيحبوني خلي المنجيرة الحنوني